السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديدة اللي هي شابيتر 5 ديال لي طرافو دو فان ديكزارسيس. هو لو ديرنيي شابيتر في هاد لا بارتي اللي غنشوفو فيه لا ريغولاريزاسيون دي كونت دو شارج اي دو برودوي. دونك غادي نشوفو لا ريغولاريزاسيون ديال لي شارج و ديال لي برودوي. في هاد لو شابيتر غادي نريسبكتيو اولا غادي نخدمو un principe parmi les 7 principes de la comptabilité générale, le principe de spécialisation des exercices. Donc, selon ce principe, ne sont rattachés à un exercice comptable que les charges et les produits qui le concernent et eux seuls. Donc, le principe de spécialisation des exercices qui dit que tout exercice comptable خاصو يتحمل التكاليف أو المداخيل اللي كتخصو فقط، اللي كتخصو هو فقط، يعني ما يتحملش تكاليف ديال العام الجاي اولا العام اللي فات. دونك فاش ولكن كاينين دي كا اللي كنكونوا تحملنا تكاليف اولا مداخيل ديال دي زيكزارسيس، يعني دو زيكزارسيس مجموعين. دونك شنو كنديروا هنا فين كيدخل هاد لو شابيتر هذا ولا هاد لو كور ديال الريغولاريزاسيون باش كيسول الوضعيه وكيحترم هاد لو برينسيپ. Donc, on distingue deux types de régularisation, les charges ou les produits. Les charges constatées d'avance ou les produits constatés d'avance. Les charges ou les produits sont comptabilisés dans l'exercice en cours. Là, on a un exemple N, mais فيهم la partie de l'exercice de N plus 1, يعني de l'année J. Donc, nous كنديرو pour régulariser la situation. كنحيدو هذيك لا بارتي ديال ليكزارسيس سويفون ديال n plus 1 وكنخليو ليه غير لي شارج اولا لي برودوي كي لو كونسيرن، سيتادير غير ديال ليكزارسيس اون كور، يعني ليكزارسيس n. اما لي شارج ا بيي اولا لي برودوي ا ريسيفوار، لي شارج هما تكاليف اللي خاصنا نخلصوهم، داكوغ. دونك تيكونوا في هاد ليكزارسيس n مي فوت، يعني ديال بيس جوستيفيكاتيف تيكون مازال ما وصلناش اولا مازال ما صيفطناش، كيولي غادي يتحملوا ليكزارسيس الجاي. دونك نو خاصنا نحملوه لهاد ليكزارسيس كورون، داكوغ. دونك غنشوفوا دي كا et des exemples pour bien comprendre la régularisation. Elle est très facile, يعني juste un petit peu de concentration. Donc les charges constatées d'avance sont des charges comptabilisées au cours de l'exercice mais qui sont relatives à l'exercice suivant. Donc كما قلنا charges constatées d'avance هما تكاليف اللي تيكونوا درناهم اولا درنا ليهم لونغيسترومون كونطابل في هاد ليكزارسيس، مي هما فيهم واحد لا بارتي كتعلق بالاكزارسيس الجاي. كيفاش ناخذوا ان اكزامبل pour concrétiser les choses. Le 2/9/2016, l'entreprise Louafi a payé la prime d'assurance annuelle d'un véhicule de transport pour la période du 1/9/2016 حتى le 31/8/2017. Le montant هو 2000 réglé par chèque bancaire numéro. Donc, nous avons deux exercices là, 2016 ou 2017. Donc, le prime d'assurance, le 1/9/2016. D'accord? Ou la période, les rachets d'Alina fait de l'assurance, le 1/9 le 31/8. يعني 4 mois de l'exercice 2016, le mois 9, 10, 11 et 12. وبالنسبه لl'exercice 2017 راه 8 mois. D'accord? Donc هنا عندنا charge concernant هاد l'exercice 2016 اللي هي 4 mois فقط من هاد البريم داسيغونس، يعني هاد 12000 غنقسموها على 12 ونضربوها في 4 هي اللي كتخص l'exercice 2016. و les charges imputées à l'exercice 2017 هما هاد 12000 divisé par 12 لحقاش 12000 prime d'assurance annuelle، يعني دايا العام اللي فيه 12 mois. سي بور سا كنقسموها على 12 باش كنعرفوا كل شهر شحال جاب لينا، من بعد كنضربوه في لي موا. دونك هنا غنضربوه في 8 mois. هما لي شارج امبوتي على ليكزارسيس 2017 وهما لي شارج اللي خاصنا نحيدو من 2016 pour respecter le principe de spécialisation des exercices. D'accord? Donc كيفاش غادي نديرو ونحيدو هاد
لا بارتي ديال 2017 اللي تحملها 2016 وما خاصوش يتحملها. دونك اصلا في البايمون يعني في هاد لا دات ديال لو 1 9 2016 شنو غنكونوا درنا في ليكريتور؟ غنكونوا بيان سور ديبيتينا البريم داسيورونس لا الشارج ديالنا اي اون فا كريديتي ولا اون ا ديجا كريديتي لو كونت بانك بلو مونطون ديال 12000. دابا غنديروا ليكريتور ديال ريغولاريزاسيون في لو 31 12 2016 في لا فان د ليكزارسيس. يعني باش نسويو الوضعيه شنو غادي نديرو؟ خاصنا نانوليو البريم داسيورونس، نحيدو لو مونطون ديال 8 موا. كيفاش غنانوليوها؟ اون فا لو كريديتي داكور par le débit ديال le compte un compte de régularisation اللي هو charge constatée d'avance بلو مونطون 8000. كيفاش حصلنا على 8000؟ هي 12000 divisé par 12 fois 8. D'accord? D'abord, les charges à payer. Donc, les charges à payer correspondant à un bien effectivement livré ou un service fourni dans l'exercice et pour lequel l'entreprise n'a pas reçu de facture. يعني charge à payer شي حاجة خاصني نخلصها، تيكون ان بيان اللي تليفرا ليا في هذا العام اللي انا خدامه فيه، يعني في ليكزارسيس ان، مي كيكون هذاك البيس جوستيفيكاتيف مازال ما وصلنيش، ما تيوصلني حتى ل ان بلس 1 وبحال غتولي محسوبه على ان بلس 1. دونك شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نحسبوه على ان. Donc prenons un exemple. Le 22 2016, l'entreprise Louafi a reçu des marchandises commandées le 1 12 2016 auprès de son fournisseur Mehdi. Le 31 12 2016, la facture n'est pas encore parvenue, mais on estime son montant à 20 000 dirhams hors taxe TVA 20%. Donc, le 1-12 commandina شي حاجة عند الفورنيسور ديالنا، commandina des marchandises من عند الفورنيسور ديالنا المهدي. في le 22 جاب لينا هذوك لي مارشانديز مي مازال ما جابش لينا الفاكتور. دونك حنا ما يمكنش نتسناو حتى ل 2017 وتجينا الفاكتور عاد نديرو الكونطابيليزاسيون، لحقاش هنا غيولي هاد لي مارشانديز اللي استفد منهم ليكزارسيس 2016 غيولي متحملهم ليكزارسيس 2017. دونك هنا on n'a pas respecté le principe de spécialisation des exercices. كل اكزرسيس يتحمل التكاليف ديالو. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نريغوليو لا سيتوياسيون. داكوغ؟ دونك كيفاش غادي نديرو لا ريغولاريزاسيون دو سيتوياسيون؟ كما درنا في charge constatée d'avance غادي نشوفو في charge à payer, l'écriture à passer ou les comptes à utiliser. دونك هنا بعدا علمونا كو لو 12 1 عاد جات الفاكتور لو مونطون ديالها 20000. داكوغ؟ دونك ناخدو هاد الخط اللي كيبين ليا كل لي دات، بحال مثلا هنا عندي 2016 عندي ليفريزون ديال بيان كانت في لو 20 12 و لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون خاصهم يداروا في لو موا 12 اولا في الاخر ديال العام لو 31 12 2016 والفاكتور ما جاتنا حتى لو 12. ما نتسناوش حنايا في لو 31 12 خاصنا نريغليو السيتوياسيون ديالنا. دونك الى جاتنا المارشانديز وجاتنا الفاكتور، l'écriture à passer, on va débiter achat de marchandises ou TVA ديالهم et on crédite le fournisseur. Mais fait le cas, ما عنديش الفاكتور. Donc le compte à utiliser c'est un compte de régularisation fournisseur facture non parvenu. Donc ديما شنو كيفاش كديروا la régularisation بالنسبه لي charges à payer؟ on débite le compte de charge اللي كيكون عندي بالتفيه ديالو et on crédite un parmi les comptes اللي عندنا. هادو هما لي كونط كاملين اللي عندنا ديال ريغولاريزاسيون pour constater هذيك لا charge à payer. عندنا fournisseur facture non parvenu، هي هاد لو كونط كنستعملوه فاش كنشريو والفاكتور ما كتكون مازال ما توصلتش بها. دونك لو 4427 هو الكونط ديال كنستعملوه فاش كنعطيو دي ريدكسيون كوميرسيال، الغالو ولا الغميز ولا الريستورون كيوصل لا فان ديال لاني وحنا مازال ما قاديناش الفاكتور اللي هي كتكون فاكتور افوار ا établir. دونك on utilise هاد لو كونط ديال لي 3 heures à accorder avoir à établir. Le 4437 charge de personnel à payer فاش تكون عندي شي charge اللي خاصنا نخلصوها البيرسونيل. داكوغ؟ بالنسبه ل 4447 باردون charge sociale à payer، هذه charge فاش خاصنا اون charge اللي خاصنا نخلصوها aux différents organismes sociaux بحال سنسس انسي دو سويت. دونك فاش كيكون وصل لاخر العام وحنا مازال
ما خلصناهاش كنستعملوا هاد لو كونط. لو 4457 est un impôt et taxe à payer. دونك هادو دي شارج يكونوا فيسكال اللي تيكونوا متعلقين بالاكزارسيس اللي حنا فيه ولكن تنكونوا مازال ما خلصناهمش. داكوغ دونك عارفينهم حنا راه ديال هاد ليكزارسيس في الاخر العام خاصنا نديروا هاد الريغولاريزاسيون باش يجيونا في ليكزارسيس سويفون ما نحملوهمش ليكزارسيس n+1 ماشي ديال n. Le 4487 dettes rattachées aux autres créanciers هما les charges rattachées à l'exercice non encore payées. D'accord. Le 4493 intérêts courus et non échus à payer هادو فاش كنكونوا واخدين كريدي وخاصنا نخلصوا l'intérêt وتيكون l'emprunt مازال non échu, c'est-à-dire l'échéance ديالو مازال ما وصلتش باش نخلصوا هذاك l'intérêt ولكن هو نورمالمون l'emprunt تيكون استفد منه هاد ليكزارسيس اللي حنا خدامين فيه وبالتالي هو اللي خاصو يخلص لي زانتيغي ديالو. دونك هادو هما لي ديفيرون كونط كنا في شارج ا بيي. اما بالنسبه لشارج كونستاتي دافونس تري فاسيل، عندنا كونط واحد اللي هو شارج كونستاتي دافونس كان ديبيتيو وكان كريديتيو باردون هذاك لو كونط دو شارج. علاش كنكريديتيو هو نورمالمون تيديبيتا لحقاش هنا بحال كان انوليو كيما قلنا البارتي ديال n+1 اللي ما خاصش يتحملها n. Donc j'espère les charges constatées d'avance et les charges à payer يكونوا واضحين. ان شاء الله la vidéo prochaine نشوفوا فيها produit constaté d'avance et produit à recevoir ونكونوا كملنا هذا لو شابيتر وفهمنا مزيان. الا كانت شي حاجه مازال ما واضحاش سولوني عليها ونجاوبكم عليها avec plaisir. À la prochaine vidéo ان شاء الله. Au revoir.